جماعة بالله عليكم ما تهاجموني في الفيديو دوت. انا بجد عايزة اسألكوا سؤال، والله العظيم بجد انا فشلت في الاجابة عنه. انا بسأله لنفسي دايما، حتى بسأله اللي حواليا بياخدوه نوع من الهزار والسخرية، بس انا بتكلم بالمنطقية. تعالوا نتكلم بالعقل شوية. بالنسبة للجن وعشقه للإنسان، من المعروف ان هم حوالينا في كل مكان، ربنا يحفظنا ويحفظكم جميعا منهم. وممكن يتطور الموضوع لجن عاشق وكده. انا عايزه افهم حاجه، هما ليه الجن؟ كنت دايما ناس اسال السؤال ده، ويا ريت تجاوبوني عليه لو عرفتوا له اجابه. ليه الجن بيبص للانسان وممكن يعشقه وممكن يتطور الموضوع لجوازه؟ على فكره محدش يهاجمني او تدخل ناس وانا عارفه هم مين ويجوا ياخدوا الموضوع بهزار. على فكره انا اعرف حالات حقيقيه وقريبه مني جدا، وانا شفت ده حصل. يعني مش هقولك قدام عيوني، بس قريبين من ناس انا اعرفهم وحصلت قدامهم، ناس ثقة ثقة. تمام. فليه يعني مثلا هما مثلا مفروض يتجوزوا من نفس فصيلتهم؟ يعني الجن يتجوز جنية، الجنية تتجوز جني؟ والله العظيم بكلم جد، يبقى عندهم جنين صغنن كده، بيقولوا أجنة ولا جن صغنن. طيب ليه بيبصوا بقى لحاجة تانية؟ يعني مثلا مش من فصيلتهم، يعني البشر حاجة تانية. ليه ان هما بيبصوا لنا؟ ليه مثلا طبعا احنا لما نيجي مثلا بتغير هدومك او بتغير هدومك، فاحنا بنسمي بالله علشان يبقى في حاجز بيننا وبينهم وما يشوفوناش. حتى لما بندخل الحمام فبتقول اعوذ بك من الخبث والخبائث، علشان طبعا انت جوه مش هتقدر تذكر اسم ربنا، فبتقول وانت داخل كده علشان ما يشوفكش، ربنا يعمل حجاب بينك وبين نظرهم. ف... فممكن انت تتعرى جوه فيشوفك، فلا، فعشان كده قدر الامكان ما تقعدش تجيب لك مخده وتتابع لك جوه فيلم الوساده الخليه. لا، احنا يعني خف نفسك واطلع. تمام، يعني دوت مش يعني الدريم بارك. ف نفسي السؤال ده هيجنني. ليه هما ممكن بيعشقوا البشر؟ ليه بيبصوا؟ ما يبصوا لفصيلتهم، للجن بتاعهم. الجن يبص للجنية والجنية تبص للجن. ليه هي ممكن الجنية تروح تبص مثلا تعشق إنسان، وليه العكس؟ الجن يعشق إنسانة وممكن يتطور الموضوع لأكبر من كده. ليه؟ بص، طول ما أنا قاعدة ليه لأني بسأل نفسي دايما ليه ومش لاقية إجابة. فيا ريت اللي يعرف في المعلومة دي أو يبقى عنده من الناحية الدينية معلومات يجي يقولها لي ويجاوبني على السؤال اللي محيرني ومش عارفة له إجابة، وبجد جايب لي وش في دماغي. وطبعا ربنا يحفظنا ويحفظكم جميعا، ودوموا على أذكار الصباح والمساء، وطبعا في المقام الأول طبعا كلام ربنا، لأن ده هو اللي هيحفظنا ويحمينا. وما بصوش كتير في المرايات، لان هو كمان بيبص لك وممكن يعشقك من المرايه، وانت بتبقى فرحان بنفسك اول لما تيجي تبص في المرايه، فهو بيعجب بيك. يعني خف كده، كان دايما يقولوا لنا خف، يعني خف، يعني ما تبقاش خفيف، يعني خف نفسك، ما تبقاش عمال تبص قدام المرايه وفاكر نفسك بقى ايه، موناليزا واقف قدام المرايه. وما تيجي تغير هدومك بسرعة لان هما حواليك، وسمي بالله وانت بتغير او انت بتغيري. الكلام برضو على الشباب والبنات والرجالة والستات. ويا ريت اسمع الاجابة منكم، واللي هيهاجموني هاجموني يا جماعة، بس بالله عليكم ما حدش بقى ايه ياخد الموضوع بسخرية، لان بجد الموضوع حقيقة والله. فانا عايزة اعرف الاجابة، لان الموضوع عامل لي ازعجنا كده في دماغي بجد. وبشوف حاجات كتيرة جدا من الجن العاشق ومس، حاجات بتبقى متطورة لأكبر من كده.
وتحصل اذية، وممكن واحدة او واحد ما يتجوزوش خالص، ممكن حياتهم تخرب خالص، حتى لو اتجوزوا يتطلقوا بسبب الحاجات دي. قصص حقيقية يا جماعة، ولو عايزين اسرد لكم قصص انا اعرفها شخصيا اقول لكم. فبلاش حد يهزر ويضحك ويقلس عليا في الموضوع ده، عشان عارفة ايه اللي هسمعه، انا عارفة، بس انا عايزة الاجابة منكم. سلام.